سلام، كي عشيتو؟ ان شاء الله تكونوا بخير على خير. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفة كي نكون عيانه وعجزانه بصح جيعانه نوض نديرها، بنينه وبالخف توجد. عندكم الاخر زوديه، الجزر، كروطه، كل واحد وكش يسموها. تبشروها في هذيك المبشره، من بعد ديروا مقلاة فيها الزيت، تضيفوا عليها هذاك الجزر المبشور، تزيدوا الملح من الفوق، قليو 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 حتى داك الجزر يطيب. كي يطيب زيدوا فوق هكا شوية تاع الكمون، عاود خلطوا، ومن بعد فقسوا البيض من الفوق. هذاك البيض رشوا عليه رشيشه تاع الملح وبلعوا عليه باش يطيب. انا ما نبغيش طايب بزاف، نبغيه شوية شوية. كاين اللي لا يقول لك انا كان ما يكونش هذاك الصفار طايب ما ناكلهش. انا يعجبني شوية شوية كيما راكم تشوفوا دروك في الفيديو. ومن بعد كي تكملوا شوفوا كاع واحد الرشه تاع المعدنوس، واش نقول لكم واحد البنه. شاركوني في التعليقات اللي كان حتى نتوما ديروا هاد الوصفة ولا اول ما تشوفوها، وما تنساوش الاعجاب والاشتراك بالقناة. في الامان.